أصدقائي راه تنبداو معاهم وتنساليو معاهم، وهذا رزيق راه مقسمو ليهم الله. أنا راه سبب تنوصلو ليهم كما أي واحد في هاد الدنيا هادي مقسم له ربي الرزيق ديالو. سبحان الله، هما راه تاهما خالقهم الله وخالق ليهم رزقهم. واخا كاينة واحد القصة الحب اللي كبيرة بيني وبينهم، مي راه هاد الرزيق تيبقى رزقهم. وها الرونج روفر هادي راه تنحمد الله ونشكرو عليها، حيت مخلياني ما مخصوصش لشي حوايج، والحمد لله. هذا من فضل ربي.